보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 치아까지 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky 네 두 눈을 보며 kiss you bye. صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ويكون نهاركم داز على خير وبخير. رجعت لكم فيديو جديد، وهذا الفيديو بوحديتي. انا فيما كنكون بوحديتي اذا يا اما جايبه لكم شي وصفه او غادي نوريكم شي شهيوه ولا شي حاجه. واليوم غادي نشارك معكم واحد الروتين ديالي، كيفاش كنعتني بالبشره ديالي، فاش كنلقى فيها يا اما حيت دابا نتوما شوفوا الحبوب ناضو، حيت هاد الايام اللي دازت عطيتها للحومات الشحمه وهادي ها المايونيز ها الكيتشوب ها شلايض. المهم نسيت راه وجهي كله يولي مخرمز. دابا ها نتوما شوفوها في وجهي، وانا قلت تعوض ما نديرو يعني نشاركو معكم تستافدوا نتوما منه. ونوريكم دابا الماسكات اللي غادي نستعمل باش نتوما تجربوهم ان شاء الله، وغادي نوريكم كيفاش كنديرهم. المهم البنات انا وجدت المكونات ديال الماسكات اللي غندير. هذا الماسك الثاني، الماسك الاول اللي فيه القهوه وفازلين باش كيفاش كيفيدني. هو كينظف البشره وكيحيد الاوساخ اللي كيكونوا في المسام والتقشرات اللي كتكون ما بين النيف، يعني كينظفها كلها، اي وسخ اي حاجه يعني السيمانه كامله كدوزيها في الزنقه او في البلايص اللي كيكون فيهم الغبره وداكشي. تقدري تستعملي هاد شنو هذاك المقشر، يعني كينظف لك وجهك. وانا غادي نوريكم كيفاش. ناخذ معلقه نجيب باش نخدم اللافه. هانتوما هي القهوه مطحونه، طحنتها ترديتها بودره. اللي عنده حرشه يطحنها، وعاد انا كانت عندي شويه حرشه داكشي زدت طحنتها. ناخذ معلقه ديال الباسلين، ها هو نديرو بيدي هنا، ومعلقه صغيره ديال القهوه. هانتوما نحركو بيدي حيت ما كتساعدنيش المعلقه بزاف، هذاك الشيء نحركو بيدي. هاد جوج ماسكات كنستعملهم ديما، عمرني ما فرطت فيهم، مزيانين بزاف، استعملوهم وردوا عليا. يعني شي حاجه مزيانه اللي انا اصلا اي حاجه كنشاركها معاكم ولا بغيت نوريها لكم يعني كنجربها وكنستافد منها، وعاد حيد هذا الشيء باش ما نضيعش فيه. انا درتي شويه على حساب ان وجهي مخصوش بزاف. باش نديرو الماسك الاول غنخلط الماسك الثاني، يعني نجمعو لكم هنايا. ها هو الماسك الاول، هانتوما. المهم البنات انا صوبت الماسك الاول، نحيدو هادشي علينا. هانتوما الماسك الثاني نشا، نتوما كتعرفوا النشا اللي كيعتني بالبشره، كيشفط الدهون اللي في البشره ما بين النيف او حناك او اي حاجه، كيشفط كاع الدهون اللي كتكون في البشره، كيعطيها نضاره وكيحيد البقع ديال الحبوب وكيفتح. وهذا نيدو الحليب بودره وما ورد، اهم حاجه انا عندي هو ما ورد. المهم ناخذ معلقه صغيره ديال نيدو، نزيد شويه حيت ما يكفينيش، وناخذ معلقه ديال مايزينا اي نشا،
بلا ما نرشك. ناخدو هذا بحيث ما ترشي شويه. نديرو معلقه، ديروا نتوما معلقه وشوفوا واش يتجمع لكم هاد المكونات يتجمعوا لكم. بلا ما تجمعوا لكم شحال تزيدوا، انا ما تجمعليش غنزيد. هاد جوج ماسكات واعرين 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 اللي عمري نستغنى عليهم. خصوصا هاد الماسك ديال النشا والحليب، وهذا المقشر والكريم اللي كنت وريتلكم في الفيديو اللي داز. هادوك عمري ما استغنيت عليهم لحد الان، مازال كنديرهم وبغيت نشارك معكم هاد جوج ماسكات. ها نتوما هو الماسك الثاني داير بحال الكريم. المهم البنات دابا انا غنمشي للبلاصه فين غنخدم الماسكات على حسب باش ما نروونش هنايا البلاصه. ماشي يلا تشوفوا. السلام، رجعت لكم من بعد ما صوبنا الماسكات. انا جبت الباندا ديالي باش نصوب الماسكات على خاطري ما يدخليش للشعر. انا عاد فقت الناس على داكشي هذاكشي مازال ما درت والو. غادي دابا نحك سناني ونغسل وجهي وعاد نبدا بالماسكات. لكم كاميرا شوفوني. غسل وجهي الصابون البنات ما تبقاوش تشريو الصابون المعطر اللي مصنوع من الورد. بعدو وجهكم بشي حاجه اللي سميتها الصابون د الورد. بزاف كيأذي بزاف الوجه وما كيساعدش. واخا تبقاي ديري الماسكات وتولي تغسليه بالصابون ديال الورد ما بحال اللي ما درتي والو. هذاكشي انا كنشري واحد الصابون ديال اللوز او شريت صابون عادي ديال المنجل او الكف. تقطعوها الصابون، متبقاوش تغسليه غير دغيا. وجهكم ديما ديرولو هكا على كديرو شي كريم. نغسلو وجهنا. بزاف ديال البنات فاش كيجيو يمسحوا وجههم كيبقاو يمسحوا بالجهد، ما تبقاوش تمسحوا بالجهد. ها نتوما هكا هاد الفيديو يكون شويه طويل على داكشي، صبروا معايا حيت انا كيف وقت بغيت ندير الماسكات ونعتني بالبشره ديالي هي الاولى قبل ما ندير شي حاجه في الدار، او انني نبدا بشي حاجه وننسى كميرتي. هذاك الشيء بغيت نشارك معكم هاد الوصفات الطبيعيه اللي عندكم في الدار. عندكم الحليب، عندكم النشا، القهوه كاينه، فازلين ضروري يكون في الدار. ديروا ماسكات واعتنيوا بالبشره ديالكم. المكونات بسيطه كاينه، ما تخرجيش اصلا للحانوت. هذاك الشيء جربيها. غسلت سناني
ان شاء الله غادي نشارك معاكم واحد الوصفه ديال السنان اللي كتعطيها كتبيضها كتولي فحال اللي دايره. الا كانوا سنانك مقادين، انا بحال عندي هاد الكلينات غيره مسكينه. المهم الا كانوا سنانك مقادين جربي هاد الوصفه اللي غادي نشاركها معكم ان شاء الله، وغادي يولي سنانك بحال ديك هوليوود سمايل. معجون السنان فاش تجيو تغسلوا سنانكم البنات ما تبقاوش تخرجوه برا شنايفكم، حيت كيكحل لكم البلاصه اللي برا شنايفكم، يعني شنايفكم ما كتبقاش هكا باينه، اللي كاع الكحوليه في الجناب ديال الشنايف. المهم انا نجيب الماسك دابا، ها هو الماسك الاول ديال القهوه وفازلين، وغادي ندير لهم هكا. هاد الماسك تقدري ديريه في يديك حتى هما، ديريه في ركابك الا كان عندك في هذوك المنتصف ديال الرجلين كحل. انا كندير بيدي على حسب ما كتقنعني، لا شيتا لا حتى حاجه. ثم دهنوه في وجهكم كامل. هاد الماسك ما كتسينوش حتى يبس او انكم تلقاو واحد 5 دقائق، لا بالعكس، هذا كتبقاو ديروا بحال هكا. شتي انايا معلقه ديال فازلين ومعلقه ديال القهوه كفاتني، يعني ماشي شي حاجه. انا نيفي كنأكد عليه هو الاول على حسب كيكون فيه، شوفوا نتوما ماسكين كيكون فيه الدهون وكيكون فيه المسام بخير. جيت بحال داك الهنود زندقي. المهم قلت لكم كنأكد على اني فين نحكم زياده زعما نمرر عليه الماسك على حسب ما يبقاوش فيه التقشرات او الدهون او المسام اللي كيكونوا فيه. وهاد البلاصه حتى هي، حيت حنا اللي بشرتنا دهنيه كتكون هاد البلاصه وهاد البلاصه وهاد البلاصه وهاد البلاصه وهاد البلاصه كيكون فيهم الحبوب. انا الحناك ديالي ما كيكونش فيهم حبوب، كيكون غير شي حبيبات خفافين، ولاني اللي كتكون فيه كثر هو الجبهه ديالي السنطيحه. chocolate is my chocolate. نتي انا نقول لكم اللي ما عندهاش فازلين، نسيت نقولها لكم قبيلتي، اللي ما عندهاش فازلين تستعمل الزيت بلديه، الزيت اللي كتاكليها جربيها مع القهوه، او جربيها اللي ما عندكش اصل القهوه جربيها مع سنيده صافي. لا خصكم غير تعتنيو بالبشره ديالكم. انا كنجيب لكم اي حاجه بسيطه، اعتنيو بالبشره ديالك باش تكوني ديما زوينه. انا نغسل دابا وجهي، نحاول نغسله حيت شويه فازلين كيكون صعيب تحيديه مع القهوه، هذاك الشيء انتظرونا. انا البنات دابا غسلت وجهي وجبت فوطه واحده اخرى حتى ديك شويه توسخات بالقهوه. انا ماشي كنعتني بالبشره ديالي، كنعتني كاع بحوايجي.
اسماء كتفرج فيا. سيري اسماء سيري كمل الشغال. هذا واحد المهم. دابا غنجيو الماسك الاخر ديال الحليب ونيدو. هانتوما غنصوبو غير بالمعلقه كما قلت لكم انا مكنحمش. يا ناري كتكون فيه واحد الريحه بحال ديال الوليدات الصغار. هذاك نيدو يعني الحليب بودره مكيعرفش سميتو. البنات انا صوبت الماسك هانتوما كما كتشوفوا. الماسك زوين نستعملوه، جربوه وكتبولي في التعليقات كي جاكم. انا متاكده الا استعملتوه غادي تكون النتيجه اللي نتوما كنتو كتقلبوا عليها، يعني كيفتح البشره، كيحيد الطبايع ديال الحبوب اللي كنتي كتلعبي. انا خصوصا كنلعب في حبوبي ظهروا عليا كيبغيوش يبقاو منفوخين بحال هكا، داكشي كنقلع فيهم كيبقاو لي الطبايع. وفاش كنجرب هاد الماسك كنبقى نشوف بلي داك البقع بداو يتحيدوا. يعني الا صوبتي هاد المقشر وهذا غادي تشوفي البشره ديالك ولات كتحسن، مبقاش فيها الطبايع ديك القشوريه اللي كانت في نيفك او المسام او اي حاجه، مبقاتش الطبايع ديال الحبوب كما قلت لك ما كيبقاوش. وجهك كيتفتح كيولي رطب ناعم ونضر كيكون عاطل الضو كيضرب فيه. المهم البنات انا غنمشي نشوف شنو ندير على ما يلبس ليا الماسك ونرجع نوريكم لا فينال ديال هاد الماسك. باي. فاش كديري هاد الماسكات اللي وريتكم كتحسي بالانتعاش، كتحسي بوجهك مرتاح. هانتوما شوفوا وجهي، شوفوا الحبوب مبقاوش باينين بزاف. هانتوما وجه ديالي ولا النظر مفتوح. وخا انا كنجربهم بزاف هداكشي النتيجه باينه دابا. النيف ديالي ولا بحال ما فيه والو، حتى المسام مبقاوش زعما فيهم وسخ. القشور هذاك كيكون شويه بحال اللي فيه شي طبقه بحال شي طبقه جلده او شي حاجه يابسه في ليفك. دابا ما كايناش، دابا ناعم، بشره نقيه وزوينه. اخر حاجه كنديرها في هادشي كامل كنجيب ماورد. ها هو الماورد، خويا كيضحك. المهم كتشي ديري هكا. اي ماسك استعملتي غير هاد الماسكات اللي انا بارطاجيتهم معكم، اي ماسك استعملتي رشي ماورد موراهم وديريها، حيت مادام انت كديري هكا البشره ديالك راه كتجبد، يعني ما كتبقاش هكا. تقدري تجبديها، تقدري ديريها كما انا كندير دابا. وهذيك النسبه ديال الكولاجين اللي كتكون تحت البشره كتبقى تتفاعل وتتكاثر، تخرج زعما البشره، تخلي الحبوب يخفافوا شويه مابقاوش يطلعوا بزاف. واخر نصيحه البنات كنصحكم خصوصا دوك اللي كيبقاو
ياكلوا في حالي. انا كنسى راسي كنبقى ناكل الحومات، هادي شيبس، هذا بيمو، هذا مايونيز، هذا كيتشوب، اي حاجه دهنيه بعدوا عليها، بعدوا بتاتا ما تبقاوش تقربوا ليه. وعوضوه بالخضر والفواكه، عوضوه بالخضر والفواكه. الا بغيتي كتكثري من الفواكه والخضر كتلقاي واحد الحاجه بزاف د الحوايج زوينين في الجسم ديالك وحتى في البشره ديالك كتلوجه. الجسم كيستافد من الفيتامينات ديال الخضر والفواكه، والوجه كيستافد كاع من داك الفيتامين اللي كتساعد الوجه انه يبقى نقي ومفتوح وناعم وديما هكا ماشي ناشف مسكين. وانا كنحس بالبشره ديالي دابا مزيانه. كما قلت لكم هذا الماسك، كل هاد الجوج ماسكات كل سيمانه نديروه مره واحده. الله يا مولانا نعس لكم هدايا. المهم هذا هو الروتين الصباحي ديالي فاش كنبغي نعتني بالبشره ديالي. يعني فاش كنشوفها مسكينه بحال اللي بدات كتراجع كندير بحال هكا، كنوض اول حاجه ما كنفطر ما والو، كنوض نغسل وجهي نغسل سناني ونبدا في الماسكات. هادو هما الماسكات اللي ضروري خصني نستعملهم. الماسك ديال القهوه او فازلين، الا ما كانش عندك فازلين ديري زيت بلديه. وهذاك الماسك الثاني ديال حليب غبره ونشا وما ورد ياكو. وفاش كتستعملوهم ديروا مورد كما قلت لكم، هو مزيان بزاف. وحاولوا على الجسم ديالكم، عوضوه بالخضر والفواكه كما قلت لكم، كتلقاو النتيجه زوينه وكتستافدوا بزاف. يعني عن تجربه حاولوا تنقصوا داك الحومات والشحومات والدهون وكل شيء محشوه. او ماي جاد احسن بشرة كنفرح فاش كتكون البشره ديالي زوينه ونقيه. المهم البنات كنتمنى تكونوا استفدتوا وعجبوكم الوصفات اللي بارطاجيتها معاكم هذا النهار. كنتمنى تجربوهم تلقاو النتيجه اللي نتوما باغيين، تستافدوا بزاف. انا كنتمنى يعني يكون هادشي اللي كنبارطاجيه معكم تستافدوا منه ويعجبكم. ان شاء الله كما قلت لكم الفيديو الجاي الوصفه غادي تكون على داك معجون ديال السنان اللي سنانها بحال هكا صفر او اي حاجه كتبقى تستعملوه مره في السيمانه كيوليو سنانك بحال هوليود سمايل. والله انا كنستعملو مره ولقيت واحد النتيجه يعني خفيفه حيت ما كنستعملوش ديما. وانا ما عنديش سنان ديال هوليود سمايل، عندي وحده صغيره مسكينه معوجه لي سناني كاملين. المهم البنات نقول لكم باي باي، نتشوفوا في فيديو جديد.